جميل هذا الشارع وايد، مخلين ورد، يعني مزينين الشارع. هذا الشارع اللي انا اعيش به، هنا بيتي، بس انا ما امشي منه، اريد اروح لمكان ثاني. انا الان طلعت من الديرة، رحت لمكان، رايح لمكان الان، مكان يعني مزارع واسطاب مال خيول، يعني تعتبر غرية. هاي منا راح ادخل، تعتبر غرية وناس يعني عندهم حلال ومزارع، عندهم بقر غنم، ولكن المكان جميل جدا. هسه انتم تشوفون هاي بدايتها، هاي بداية الطريق. تخيلوا البيوت، تخيلوا والغرة، هاي الشرطة. هذا الطريق يذكرني بشمال إيران، يعني الشجر مغطية الطريق. وايد مكان حلو، كلها بيوت، يعني أهل مزارع. هاي المزارع إذرة. أريد أوريكم شيء، خلونا أرجع. شوفون هاي الصورة، صورة هذا الشخص، هذا مات هنا. شلون قصته؟ هذا قبل 4-5 سنوات كنت أي من هذا الطريق للمدرسة، كنت أدرس أنا وتوفيق أبو ريم، كان عنده سيارة وتو كان مسوي حادث هذا وميت الله يرحمه. شنو قصته؟ هذا قصته هي منه وضرب بالشجرة ومات. فمن عادات وتقاليد الهولنديين يخلوا له شموع وورد هنا، يخلوا له تذكار، تمام، على مكان اللي مات بيه. الآن منتبهين الشجرة، شوف الشجرة يعني مكسور من عتها الخشب، هذه دعم بيها ومات الله يرحمه، شباب بعته. فهي من عادات وتقاليد الهولنديين لو واحد يموت بمكان مثلا أكثر الحوادث، هسه ينقتل أو ياخذ جلطة ويموت، يخلوا له تذكار هنا. يعني ما بس ما أدري ايش كثر كم سنة يخلونه. هسه أنا مكان اللي أعرف 4-5 سنوات هذا موجود هنا، كل ما أتعدى منه أشوف صورته الله يرحمه أترحم له. هاي ردت أخليها وياكم تعرفون شنو قصته، لأن وايد يمرن علي هيك شي. فسألت الهولنديين قالوا هيك القصة. يلا نمشي. طريق شوية مزدحم. هذا الطريق يفتح القلب والله. شوفوا الخيول هناك، صورهن لكم. مرات يكون ما عندي شي، اي هنا بهاي القرية افتر اصور اغير جو واروح. هاي كلها مزارع. شوفوا هذا صوت البريك، هذا السيكل لنت، ياكل لنت على البريك ماله، وهيدروليك، يعني هنا يصير دهن، لهذا السبب يطلع صوت. بس انت متخيله الطريق، الله جميل جدا. الخيول، لون الخيول ذهبي. اريد ارجع للبيت لانه لازم اروح للشغل، فبسرعة ابدل هدومي وامشي. طريق يجنن يجنن، كلها مزارع وغابات. هاي اذرة، اذرة هاي سبعتي ما وصل وقتها. وهاي العيوز اعتقد عمرها بال100، وراكبة بايسكل. تمشي. وانا اول ما جيت هولندا 3-4 مرات سقطت من البايسكل، من السيكل سقطت، ما قدرت امشي، لانه عهدي وعهد السيكل من سنين، اكثر من 20 سنة، يوم كنت صغير. فاول مرة ركبت السيكل بعد 20 سنة سقطت على الارض. وهنا تشوفه شايب عمره 100 سنة وراكب السيكل عادي. هذول من صغر يركبون.